Surtout le coq. هذاك هو. لا لا. واه واه، غادي نرسلها في الانترنت. Les moutons, voilà, les moutons, on a l'Aïd, notre révision. عندنا البقر، حمار، ها حمار ما يفهمش، تتكاميري فيه وعاطيك بالظهر. C'est bon. مال البقر علامة، هذه هي البحيرة، فيها كل شيء، un peu de tout. بحيرتنا علامة، نديرو شوية شوية، شوية بقر، شوية حليب، شوية خرفان. عندنا السراديك، voilà السراديك. هذه دجاجة والآخر سردوك، السردوك هو هذا. بصح هذه هي هذه. هذه الدجاجة تاعو. انا لا يا ودي، الحمد لله، دعوة الوالدين. الحمد لله رب العالمين. هي حضرت لي في وليداتي. ايه هانيه. لا نقول جيت. هذه هي البقرة اللي محطوط عليها في القرآن. ها الحمار، ها حمار، عندنا حمار ما يفهم ما والو. Bonjour, comment vas-tu, monsieur Touati? Tu es mon copain. دوك يقول لك انت صاحبي. هذا يهضر. ها مسيو الحمار ما يفهمش، طلع راسك شوف فيهم، والله العالم. فاني. أوكا. ها البقرة. Regarde. Voilà. الحليب تاعها. Voilà. Maintenant le lait. On part du lait. Voilà. Regarde. Elle sort du lait. Voilà السراديك. Le coq. Voilà السردوك. جيت انايا تجي الحاجه.